بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واي فاسقماتي في فاسقمانتم قصني قبديه علماء كمتي هي خني قرآن في حديثني وفاسقة كمتي بسيخ جو إثني بيبسيخودا قرآن خيستي فاسق ربين كافرانيس فاسق جيجرا تنافو علماء أجر خودان بكلمة تقودن فسق أكبر وفسق أصغر جانين. فسق أكبرين نمني قرتي فاسقا خغرتي أجج ربي لا قوتوتي قوتهما قوتوت دي إسلام ماس دي مقا فاسقا جوخانا سنك أبا كافر ما سنك أبا كافرهم. نما مسلمة أجج ربي لا وربي تسا أجج ديدودان إرتور يجو المسر على المعسية نما معسية رتي قرتي إسرار قولي تكانا ما ماسيا درّي بافتي درجو نمن سني فاسق جامع جتشو. رسول صلى الله عليه وسلم حديث خيستي نمو مسلمات فاسقة فاسقة تهودن دو همجرا أكثر من القرآن اللي نمن مسلمات أدوما مسلمة أدوما قرتي هجي غاري براك أبو هجي همتو براتين فاسقة كتو همجرا خانا قرتي وين أن فيسبوك رب بريتي تبارك خانا نمن وادبسو الدوان جبوف إثني في دبسة برو مسان جتشو برو مسان إثني في دبسة ورا ودبسو نجال النيف فاسق جتشون مالي مسلمني فاسق أنا جامعي جتي برو مسادونتي فاسق جتشون أجج ربي ديسولا خروج عن طاعة الله جتشو والرب حرام قوله حجته في إرترودا أما سوار رب إرا دورج تلاقودا بدي دري بافتشو خجيبونيس فاسقو ما خساني سينا علماء فاسقا بكلمة تدانقودني توكو فاسقا كافرماتي نما جيسو فاسقو ما قدو توكو مو فاسقو ما غرتي نوما مسلمة وان ربين إساد أورك دلقودان فاسقا توجر رقان خنا قرآن خيستي ربين سبحانه وتعالى كجو يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا يو قرتي فاسق مسلم نجاهم ونجاهم برو فيتي قرآن تفسير آيات خانجلة سنتي ولما يوان جتلالو دنديس آيانتوني ونجتو يا ور أمني نمني فاسقا نمني كالي رب الرابها تيتوك أدويو إسني فيدي أدام بافر جتي أدام بافر ودوسن لأنه نمني فاسقا دبي دغال له همو دندها دبي خجبال له همو دندها لأنه نمتي تخون وان غريدان وان ربي لسا دور كدلغي دري بافتي للبا وان غريدانيس اسلام ما قبتي كستا اسلام ما تنغرتي جالاليسي قبا اكسما وجين بدي دري بافتا يچو فكيف فوق رسول الله صلى الله عليه وسلم قبي رسول الله فلولا ووجه هوغا خاني مو وان ما رسول برسيسه فالله إساد لغا وان رسول برسيسه فالله إساد لغا تنافو نمنا كثيرا سوني مسلمتي أكما مسلمتهن بدي غيثت جرا دوبا يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا خنا مفسرون سبب آيان تنبوته فوقاهما رسول صلى الله عليه وسلم وليد بن عقبة بن أبي معيط صاحب تجامو غوسا قرتي بني المستلق جامتو تيرجي وري بني المستلق خون دفنيتي اسلامواني نمني سان راته حارث خجامو دفه اسلاموي ديبي غندت غند اسلامي سي زكاس واربين دلقم غودي نم فدجي خوته رسول الله نما ستيرجي رسول صلى الله عليه وسلم خيتي زكاه ولي قبي وقتي رسول صلى الله عليه وسلم نما إيرجو سنس إيجي نما دبي رسول مو وليد بن عقبة خان إيرجي ديميتي غند بني المستلق را وانسك كان في ديجين وليد بن عقبة أودو مخرادي مو أمني بني المستلق بهاني خرا مدينة خرا دفو جيران جچا غادغو أمني خون نأجيسو هن أولاني صدا جتوت اتلوفه صدا سنر راخاودان خي خرا مدينة ديبي
مدينة ديبي أمني بني المستلق خاتتين إرقته هوري اللي نتنكنينه نأجيسو في اللي خاني جين رسول صلى الله عليه وسلم وقادوا بيتنا دقيه ندلني جتشو أمني مو وري بني المستلق نمني الهود النان هورو مسانو نوتو رسول التقيثا نمني إني إرقته خونيس وهما هم بثمالي هنافو هذا من جاني فلاني جيسان وقا جيسان رسول صلى الله عليه وسلم مالف نمنا نسيت إرقتين كانينا مالف أجيسف برباد دني جنة نمني أتنوت إرقتين نتين رفني نتلين أجيسف في سنبرباني جان ربين آيات بوسي سورة الحجرات يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا يو نمني فاسقاتكو خقالي ربي لا غريدا اتدلقو ربون إسادا الرامول لدو توكو يو خان نمني كجيب توكو ودو سنين فيدي عدام بافرداجي حديث خانا جلدتي شيخ أسيمين آيات خانا جلدتي شيخ أسيمين أكيجو شيخ أسيمين ربي نرها جالته فكينيان وقائبس تفسير ديرا تفسير شيخ أسيمين ليتلالو دندسا جلا أمو فكينيا بكيني ولي إبسنسي فيما فكينيا بجا شيخ أسيمين ربي رحمتها قدو في فاسقني دبي إسادا نفودما يو فكينيا بنمني فاسقاتو كفيدي دبي سيفيمي دبي نسا نفودما لا انفوتو را لغا يتي وجيني جيتو هنكي جيب سيستوس لأنه نمتي تكون مسلمة at the same time دير به فاسقما ببلسا وان شريان إسلاما دوركتو دلقا أمو مسلمة تنافو دبي سالا نفوتا نو رانفوت نكي جيب سيستو انكي جيب سيستو ومال قوة دوبا فتبينوا الدم بافت لأنه نمتي تكون لغال لهم ملايتو ونني مخود لغاتهم ملا أمو أتي أستي دبي ساجل ديمتي وان قولوا قبضو تكا يو قوته يو غرتي اتي خاتي تركان في فرطي أن تصيبوا قوما بجهالة جربين أمتا برا واللالان إسن تقو خيسان تملا ميدار رنگو تملا تنافو الدام بافد أدوبين فاسق أهوغا سن الدفتيجي فتصبحوا على ما فعلتم نادمين وان دلي دنرتي غرتي ورشين ويتاتني تنافو نمني فاسقا خون غرتي نمني فاسقون من بكم بدي ديري بافتون بكم يولو في واسي فيمه خجيب دي سنجتون دوغا سنجتون هاي جتيتو ما دغيفتي نمني وانس نما برر راهيس يوخا اكاتا برات ودو ادام بافتو قبداتو خنر وان سوشال ميديا فكنيا نمني فاسقا خجيبان تكو يوخا نمني بدين بكم تكو لفاخه حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم هم جاء قرآن هم اللي جاء يو تفسير أتتكان أجين يتوقع خجيباتك كفيدة أو أكنا جتة بارو قندرة علماء إبراتس قافتة وان كان تكاتس تفسير دبفتة لقام خجيبات دبفتو أبداتو وما فرق غيثة تو فاسق الروان لقيته فرقتي تنفيدوني خجيبات جتة قوتو تنديفتو لأنه نمسيق مسلم لقاسي مو ملا خجيبوني سني ملا يجو ربينو فتبينوا جمالي قوتو تخجيب شيسان جنة فتبينوا جي الرافرد لازم جنة فتبينوا جي تو بشيخ أسيمين كجو ربي رحمتها قولوا في فكين يبنما أريد هادو يو أدو تكنوتي في دي الرحي سنفدنو إذا سنكجيب سيسنو أدام بافتشو قبل هاجا نمني أريد هادو خون فاسق هاجا سببان إني فاسقة تيسي وان رسول صلى الله عليه وسلم اتأجج خلفوا تاء الجراج مصر الرتولاد رسول خلفوا الرتولاد لأنه رسول صلى الله عليه وسلم أوفوا اللي أريد إيسا رجي أريد خان هنادينا إيسا جي كل مو نمتج هادو جر تنافو نمتج خان يو أدوسي في دلان فرطة جي شيخ أسيمين لا أدوساتي سنفوتين صدقت نيسن كجيب سيستو مال قوت الدم بافت دبيتنا الدم بافت شو قبضايتو خاتيتو فيقون قبضو خجيبا يتيتي تردولون قبضو يو خادو قايتيتي خاتي جلن فيدو الدم بافت شو قبضا لأنه نمتج خون والرسول اللي تأجج قدو تك إيجا ديسي خجيبو لساني ملاجو لكي وقاهم لساني ملا لأنه مسلم وان تاتيف فالله أجج رسول الله صلى الله عليه وسلم وان دي مفجتش نمتج سن فاسق مرة جراجي
حديث غيرت رسول صلى الله عليه وسلم سباب المسلم فسوق نما مسلمة الربس فاسق ما قال ربي رابه أكسما قتاله كفر الجيس نساء كفر ما راجي لكن يجون نمتش نما مسلمات وكو الربس نجافيا خجبان الرخاء در الرخاء الربس قال ربي رابه جرى لأنه نما مسلمة الربس دور كار وربي دور كده لقو جرى لأنه نمتش كون فاسق أجتو تنافو نمني توكو فاسق جامو داف اسلام ما خيسا به فاسق جامو لك اسلام ما خيسا سجرو نمني غرين وربي نتيسا جه هنده دلغا غرين مو تربي تيسا جه غري دلغه غري ديسا وان ديسا سنلي غرين دري بافتا غرين مو بدي غبه دري به تنما ياما نمني كون هندلو الكتاب تيجو خبدي تنما يامو خبدي سندلغو توكو متيجو تنافو فاسق انا ما انجچوني نجرت يجور أسر راسيف قال جتور شيخ الإسلام ابن تيمية مالجا إن الفسق يكون تارة بترك الفرائض وتارة بفعل المحرمات فاسق ما نقاقري وان ربين ديرك أما قولي دي سودان نمتك فاسقتها لأنه وان ربين سر خايدي دي نمتكون صلاة نمني ديسي كفري رسول الله صلى الله عليه وسلم صومنا قرتي ربين صومنا جي يو صومنا ديسي نمتكون صومنا وان صومن سيقلتي لبو يساجل ديمي سومني وخريسو تاتي فاسقا يجو يو زنا خدلقو تاتي مو وان حراما دلقي زنا خدلقو ربا خنياتو يو خاد زنا تخنما يامو يو تاتي يو خوني اللين فاسقا يجو أمنو خوني هندنو بدي إساني تنان فاسقا جامن اللي هنگا گرتي إسلام ما خيسا جرانيتي مسلم مرة لكاو من يجو مسلم مرة لكاو من تنافو نمني توكو مسلمته أسو جرو إسلام ما خيس أسو جرو فاسقته دندا هجي إساسنين لأنه فكين ياف وانا ما سوشال ميديا رتهورا هم توكو قبه يو زينات خنما يا متات لا ربين ديراف أومي هما ديراف أومي هندنو سنيف أممتي أكفي تنقول أو خجوتات ربين إمو قرآن غيثتي الزانية والزاني فجلدوا خجو ولا تقربوا الزنا ربين خجو تكو قبه تلا هند ربين سنفو من الزنا قد آلاء خجو تاتي إيوان فيتن تلا قد آلاء خجو تاتي نمتجو قول فاسق أصلا هنگيلا كفر ديمو دن لأنه آيات ربي خلفو جراو خون قرتي واربين اور كتك حلال تجر واربين حرام قرتك حلال تجر أما خون هايا خزنا قوليو أوكي خخنا قولين خاكرمتي تباف جي جيما تيك توك في جي هدو أتشكبي مارو أتشكبي والجرجل ديرميك سوى جرافة خسوى جرافة خيسا مارو نساء أكمل مارو نكمل أكمل وجرافتن وقميك وجرافتن جئي خهاسو خونمو مال ببالي سجرا زنان هواسا خيست أكوان فقطات أكل العالمنا كتشبوت أكل العالمنا قلت تجرايتو تنافجي جنم نخوني بدي تسنما يا مجرا إفيفيس بدي للبو جرا خون فاسق جامعتو تنافو نمني فاسق آخون أكمت الديل وجين قدما أوكي نمني مسلم آخون غرين فاسقا فاسق ما يساد الريبا فتي غرين فاسقا فاسق ما يسادو نمني أركو غرين منافقا منافق ما يساد نمني غرتي رابي خون دندو إسافي ربي ساجدو نما فاسق ما يساد الريبا فتي أكمت الديل وجين قونا نما فاسق ما يساد الريبا فتي إني غورسيت خبال لين غورسيت الريبا تلين غورسيت يو إني أمة رت ديبا خفيتاته أمة تلين إمتى نبتدي يكون فاسق جاهلة خلاف سنة دم خلاف قرآن دم جلن ديمنا جتهم تاجو نمني دعوة قلقرو نما فاسق أوجين صاحبا في قوادنيا سعاد الدم أفوري تهون دندو لأنه نمني قرتي صاحب إساء عمل صاحب إساء وان قالوا فجد يو خاسيتو فاسق تجسن فاسق ما إساء أكدي بوغلا يوخا فاسق تجسن تسفوله غريس سيدبله أتيس وجين وان إني دلقوسن دلي داچو هو ملم لأنه علمنا ما وان سدي جلديم وان سدي شك خغرت الرافين سانجرو كافر مسلمين هو مسدي ونودلين تكا واهلا نما نتدي هو وان إسان قدان هذا أبا أبوليس صاحب وان جرخو ندو هو قونا جولو مرة خاني إيجا قدنس قوادنيو تخيني صاحب بانكيني وان دلغن علمنا ما هندي أكسي تناف شريعة الإسلام المرء على دين خليله
فلينظر المرء من يخالل أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نمني هندي دين صاحب إيسا رجل نمو صاحب إيسا حلالة أبان في الدنيا خنا رخجرو وما سدي جلدي ما بقى إيه يوخان نما يستلي هوتي نمني يستلي هو هذا أباته دندها صاحبته دندها جارتي دندها جارته دندها والدنيا دندها تيك توك رت نما فولو قلو دندها وان إني قيا هدو لالو دندها وان يستلي هو تاك لما فعل من ما وان إني جلدي مو هدو منا لكن نمني هدو وان قلو لبك علمنا ما نمني هدو يوغل ونسو سري لبك أكس عمل الرقودان نما أكس جتو وان نمني هدو قلو نمني نديسو فكين يفهم تيك توك كانوا قبرا قرتي نمني قبه وان قلو خانا دورا نما مراسا قلو ودوما نمني هدو ماتو أما واني تيك توك رابدين هاتو وانخاق واي قرتي ذناخوني في خونخون عادات حادي ما جتو بيه فرنجي خانتيس أما نما هدو وان قلو قرتي نمني براتيس نمو قلو وان نمني هدون قلو علمنا ما لا عمل لسا أستاذني قرين وان تكايو بيكمي وان إني قلو سن قلو فكين يا فوتو هبا شن متنسى خانس شن متنسى فوتو شنشني تنترفيني بابتي وان كان فنمني هندي قلو جراو قاجي هندي فوتو شن متنسو يقلا جتشو لأنه علمنا ما هدون من جلن ديما جتشو يا إلا من رحم ربك هدوم من جلديم كافر أبي مسلمين يتكسوا يا سدفع علمنا ما نما إسر دنديتي كبو أوتوريتي عنقو هاته بيكمتي هاته شيخا كاكا شيخا يوخا مو أبا بيبول جتوكو هاته يوخا مو أتليتا بيكما هاته يوخا أرتيستي بيكما هاته يوخا غرتي نما خباته بيكما هاته نما هم نقابو جلديم علمنا ما نما هم نقابو جل نديم علمنا ما فكني سيف قول artistiin beekamaan tokko kophee inni uffate namni hedduun addunyaa kanarra jiru kophee sanni uffata. Namni immoo amantii islaamaa jajjabeessuus waan isheen beekamaan tokko godhuudhaatti fitinka. Imaamata akka isaa hidhachuu, kofiyyaa akka isaa hidhachuu, waan inni godhu footoo akka isatti ka'uu, waan namni sun godhu jaalata, waan namni beekamaan godhu jaalata ilmi namaa akkasi jechuudha. Like beekamaan sun fedhu kubbaa ta'uu danda'a, artistii ta'uu danda'a, sheekha ta'uu danda'a, nama biyya bulchu ta'uu danda'a. Like sigaltemi ilmi namaa waan sadeen kana jala deema hundi isaadha. Gariin saahiba jala deemu jira, gariin heddoomina jala deemu jira, gariin beekamaa jala deemu jira, gariin immoo sadeenuu jala deemu jira, gariin waan kana keessaa lamaan influence ta'e, gariin tokkoon influence ta'e akkasi jechuudha. Hunda jechuudha. Amma ijoolleen gabbaatee gartee TikTok kana gubbarraa baalagummaa zinaa kan haasawwatuun illeen waan jala deemtu qabdi gartee feemasa dhiibbaa isaa saniin jechuudha. Tanaafuu maaltu jira nuti gartee warri gartee da'awaa goona jennu namoota badii dalagan namoota badii isaanii san dirree baafatanii lallaban hoggaa isaan badii dirree baafatanii lallaban jara sanii wajjiin isaan badii isaanii odoo jiranii faarsuu dhaaduu isaan wajjiin argamnee waan badii sanirratti isaan gargaaruu irratti isaanii wajji dhaabbachuu hin qabnu. Yoo walitti dhufnes aboo waan irra jirtu kun gaarii miti dhiisi rabbi si haa qaceelchu ummata durattis rabbi si haa qaceelchu kophattis rabbi si haa qaceelchu aboo waan kana dhiisi waan kana gartee islaamummaan irraa dhoorkite aadaan ilma namaa irraa dhoorkite dhiisi hatta ummata akkasiisan fakkeenyaaf sooshaal miidiyaa irraa maallaqa harkatan jechuudha. بدي أكيد سندلجاني ما لقى إساني لا نياتشونو أكملتها ما لقى إساني وايد زنادا حاسون زناد تنام خاصون ما لقى أركتني ما لقى إساني أكمل نياتشونتها أصلا نمني تو كوكرتي توروا كابتشو كاب إفهموا قبل من ما بك أركر في تنقول مسلمني وان أركون دوسين نياتو لأنه نمني مسلمة قل لهم من إسا كامل لين جت خجرا إسا لين جت خفاصة لين جت خيج إسا لين جت سيقولت أكملت نمو تو كوكا سوشيال ميديا كانوا كبرا زنا للبو نياتا إساتو أتي فكين زنا سن للبا شريعة إسلاما خلفات يوتيوب را يوخان تيك توك را مالك أركتي أكملت نما أكسي سن مالك إني تيك توكي في مال الأركتي سن نياتا إسا من إسا إيتيوغو نياتو أتي أكملت قرتي طمانينان ست لقامتي قويا خدان قويا دي الدم صاحبة هاتي وجيجراتو ديسي تناب جيجا
نمني قرتي مسلمة هندنو بديرة والأورك ونن رجل وني تيمبيك من ملوتون تينيا نمني مسلمة كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر أمني مسلمة أدوني ثورو بديرة والأورك قاري ولا جاجا خلاص تكا قدام قبل شيخسته نما سياسة بكماته بلشا بياته واتفرته والأورك قاري ولا جاجو خانة جاجو فاسق أمان مو نمو مسلماتو فاسق أجا أما خجرتي بدي سادر بافتي للبوفي كبدي سنة قرتي فتو فاسق إني كافر قفان جاما نمني جي دغنغورة قرتي قرآن في حديث خلفو دغنغورة ربي إن جاءكم فاسقكم بنبأ فتبينوا جي فاسق نيو سنود في دبي ساد دب ما فدا جي لكن مسلم ما بانا يچو أما مسلمات تناف جيتشا ونيل تجنو شيكوتين سوشيال ميديا دي شيكوتين لفجرتوس أمة بديدان بيك كمانيف خسيمة فالما تهون قبنو إساني فقرتي سيري رجلتن وان في دنگولا جيچوني ودو إسان دنگولا لجراني هن قبنو ارگانجو فاسقس جامون إسانين ندن دام إيغا فاسق أمة إساني إسان در ريبا سنبودان نمني إسان برا رابطة إساني فقرتي فالما تهلن فالما مرغا فاسقوتا جاما جيچو نمنو كم بيتا فالما مرغا نما تجرامي فالما مرغا نما خجامو جرا بيته فالما مرغا فاسقوتا خجامو تجرا جتو فالما مرغا فاسقوتا تناف جچا نوتي وني سنينجنو زمانا خنت غرتي زمانا نمنو هندنو وان فدي دليني وان فينغو نجو خنتي اتوني سراي غمو امنتي تبرچو تقفان نمو رابرتو سلالچو نما اسغبر رابه في السوشيال ميديا كانوا قبرة بديد عن بيكم وبديد لقاه ولو رامبرت برنوتا كنا خشرياري في ماتسي في ساينسيو نما بالغ رامبرت نما ما قرتي تقشو نورمال متى نسا فياقب خغرتي گند خيست اللي عملوا نما برسيسو تيم بيكم رابرت دكتور ما نما بالغ رامبرت شاغيه دكتور ما متى دكتور ما نما ولانو جچو نما بالغ رامبرت نما قرتي نما ولانو بيخو دكتور چما رابرت أكسو مشاريع الإسلام الرجبدو آخرها في دنيا تيتي نمن تاني ندقفتين نمن تاني سنردوفين والسلام عليكم ورحمة الله